أنا عاوز أشتري شقة. شقة؟ ليه؟ عشان مش عايزة يجي اليوم اللي أبوك يطردني فيه زي ما طرد غيري. إيه الكلام اللي أنت بتقوليه ده يا ماما؟ الكلام اللي أنت سمعته. أنا هشتري شقة وهاخد راوية معايا وهاخد اعتماد كمان. لو أنت عاوز تيجي تعالى معايا. هتسيبي أبويا عشان خاطر راوية؟ أجي معاكي فين يا ماما؟ أنا مش هستنى هنا. أنا وأبوك خلاص، بس أنا مش هواجهه دلوقتي. تواجهيه بإيه بالظبط؟ هواجهه إن إحنا الاتنين خلاص. طب ممكن أفهم إيه اللي حصل؟ أنا متهيألي كده خلاص، ما فاضلش غير إن إحنا نتبع الدعوات. أنا نفسي أوي الحفلة دي تسمع. أنا كنت بفكر في الكلام اللي بتقوليه، إحنا لازم نعزم ناس معروفة. اطلبي لنا عمر الشريف. وإيه يعني؟ على رأيك ده ممكن يلغي كل اللي ورا لما يعرف إن أنا هرقص الحفلة. لعلمك بقى، فنانين كتير جدا ممكن يجوا، وخصوصا اللي اولادهم معانا هنا في الجامعه. انت عارفه انا بفكر في ايه؟ بفكر نشوف فنانه مشهوره ونهديها الحفله دي. هي الحفله دي مش مهداه لاولاد الشوارع؟ وبعدين يا بنتي اداره الجامعه موافقه ومرحبه جدا بالفكره. ايوه، انا قصدي يبقى في مصداقيه اللي احنا بنعمله. يعني مثلا لما فنانه مشهوره تيجي وتقول انا جيت مخصوص لما عرفت ان العائد بتاع الحفله دي هيكون لاولاد الشوارع، ساعتها بقى ممكن نعمل دعايه جامده قوي للحفله بتاعتنا ونبيع التذكره بضعف ثمنها. محدش هيدفع ضعف الثمن التذكره. وليه لا؟ لما تكتب مثلا على ظهر التذكره انا لما عرفت ان الحفله دي مهداه لولاد الشوارع انا نزلت من بيتي وجيت على طول ودفعت اكتر من ثمن التذكره، دفعت جنيه واحد، ولما عملت كده حسيت اني مبسوطه، مبسوطه قوي. وتمشي بخط ايديها تحت الكلام ده. واحنا هندفعها ثمن التذكره؟ يا ستي ندفعها جنيه واحد ما يحصلش حاجه. طب سؤال، ارغي، هي دي جامعه ابونا؟ الكلام اللي انت بتقوليه ده مش محتاج موافقه وترتيبات من اداره الجامعه وبيبر نقدمه بتصوراتنا؟ طب وايه يعني؟ ما نعمل كل الكلام ده. طب يلا فكري مين الفنانه اللي هنطرح اسمها. بصراحه مش عارفه، بس ممكن نفكر سوا. طب ما نكلمهم يفكروا معانا. هما مين دول؟ طارق وماجد. طارق وماجد، طارق وماجد، انا سمعت الاسامي دي فين قبل كده؟ انت طارق ما بيكلمكيش؟ هو مش عايزاه يكلمني، ويا ريت بقى نغير الموضوع وخلينا في الحفله. طب اتفضلي سعادتك، فكري وشوفي مين الفنانه اللي هتعمل كل الكلام ده؟ ومين اصلا اللي هتوافق تسمع كل القصيده دي؟ انا بكلمك علشان اقول لك ميرسي، ولو اني زعلانه منك. انا مش قلت لك يا عبد الله بيه؟ انا ما بحبش البروباجندا ولا الدعايه. ألاقيك نشر لي ثلاث صور في صفحة. يا هانم مش معقولة كنت بعمل حوار مع شخصية في حجم حضرتك وهنزل الحوار في مساحة أقل من كده. لا كده أبقى بقلل من حجمك. طب تسمحي لي أجي وأعتذر؟ طب أنا هتفق مع رولا ونيجي نقعد معاكي شوية. طيب بألف سلامة. واضح انك مش مبسوط اني جيت. انا فعلا مش مبسوط. اوكي انا اسفه اني جيت وضايقتك. استني عندك، انا ما استناش مع حد مضايق من وجودي. لازم انت كده بتتلككي بقى، ولا يمكن يكون عندك ميعاد ورايحه تقابلي حد. حد مين؟ شوف انت، انا ما حدش بيكلمني. وبعدين يعني حتى لو في حد بيكلمني وده يضايقك فيه؟ عموما انا كنت معديه من هنا وقلت اطلع اسلم عليك، بس واضح انك مش في الفورم. قلت لك استني. مش هسمح لك انك تمشي الا باذني. ده ايه التحكمات دي؟ انا كده عاجبك ولا مش عاجبك؟ عاجبني. كاس كو تو فا فير؟ ايكوت تو فا رونتري افيك لوي اي ابري Je vais t'envoyer chaque mois ses dépenses. Et peut-être qu'en été, je vais venir. C'est pas ça ce que je veux. Et qu'est-ce que tu veux alors? Je veux qu'on élève nous les deux ensemble. Je peux rester ici avec toi. En étant quoi? En étant ta femme. Et qui a dit on va se marier, Sabine? J'ai cru qu'en connaissant que c'est ton fils, ça allait changer beaucoup de choses en toi. Qu'est-ce que va me changer? Regarde. On peut être nous les deux ensemble, on est les parents, on peut les vivre ensemble. C'est comme ça, hein. Sabine, je serai responsable de ces dépenses. Ça te gêne, ça? Ça m'énerve.
On est nous les deux les parents, on doit l'élever ensemble. Il doit être avec nous les deux. Qui avait décidé ça? C'est cet enfant qui avait décidé. D'accord. J'ai dit toute chose. Ça, c'est ma parole finale. Et ma parole finale? Je vais rentrer à mon pays, je vais les laisser ici, seul, avec toi. Ou bien on rentre ensemble, on se marie, et on reste ensemble, nous les deux, et on l'élève. Je ne vais pas voyager, moi. Et moi, je ne vais pas voyager seule. Ou bien on voyage ensemble, on l'élève ensemble, ou bien je le laisse à toi, tu es responsable de lui, et je vais rentrer seule. Moi, je ne vais pas supporter la responsabilité de lui étant seul, sans toi. انا مش فاهمه ايه اللي مضايقك. ان شاء الله مليون حد يكلمني. يعني انت شايفه اني ما اتضايقش؟ لو متضايق يبقى في كلام مهم قوي لازم يتقال وما تقلش. عبد الله انا مش هرتب حياتي على تخمينات. لا يا رولا دي مش تخمينات. امال ايه؟ دي حاجه بجد. اللي هي ايه يعني؟ هي صعبه عليك قوي كده؟ اوكي لما تحس انك قدرت تتكلم ابقى كلمني. استني يا رولا. هي كتير عليا؟ هي ايه؟ اللي المفروض اسمعه. لا كتير عليا انا اني اقول وانا في السن ده. ملوش سن. اللي انت عايز تقوله ملوش سن. طيب لما انت عارفه انا عايز اقول ايه ما تعفيني. انا ماشيه. بحبك. أنا لازم أمشي. دي كارثة يا معلم. أنا مش عارف المواضيع بتتطربق فوق دماغنا ليه. تخيل تخيل عايزة ترميهولي. قادرة قادرة ومفترية. أنا مش قادر أصدق. ولا أنا. دي كارثة. أنا حاسس إني بحلم. بقول لك إيه؟ ما إحنا ممكن نضرب له شهادة ميلاد. ازاي يا فالح؟ ممكن صبر. اقول صبر مين يا عم؟ اقول له حاجه زي كده ازاي؟ اخش عليهم بعايل يا ماجد؟ ايوه صح. ما يصحش برضه. طب ما تسيبه لها. استحاله. دي حيوانه هترميه في الشارع. طب انا مش فاهم يعني انت هتعمل ايه؟ انت مواضيعك عامله كده ليه؟ مش عارف. بس اللي انا واثق منه انها حيوانه. ما عندهاش احساس. عارف لو هي اللي هتربيه انا ما كنتش هتهز. بالعكس كنت هساعدها ماديا. انما هي مش هتعمل كده. هترميه في الشارع. ما بقتش طايقها. ما بقتش طايقها يا ماجد. بجد يا طارق انا احترمتك قوي. حد غيرك كان قال وانا مالي ورماه في الشارع. مش قادر يا ماجد. مش عارف انام. يبقى لازم يا معلم بقى تكمل للنهايه وتاخده عندك وتربيه. اوكي ما انا واصل النتيجه لغايه النهايه. هاخده. المصيبه دلوقتي هاخده واوديه فين؟ واقول عليه ايه؟ ومين هيقعد بيه؟